السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. في البداية أحب أشكر الناس اللي ساندتني واللي دعمتني واللي اشتركوا في القناة في اليومين اللي فاتوا دولت، وجاتني منهم رسائل جميلة جدا ومحفزة وتعليقات جميلة جدا، وإن شاء الله بوعدهم إن أكون عند حسن ظنهم ويكون المحتوى اللي جاي يعجبهم بإذن الله. ودايما بقول لو ما كنتش اشتركت في القناة تشترك وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد، وتعمل لايك وشير للفيديوهات إن شاء الله. لو عاوز تبقى ناجح وإنسان متميز في الحياة وفي المجتمع، تابع الفيديو للنهاية وانت تعرف الخطوات اللي هتخليك ناجح ومتميز. أهلا بكم. موضوع فيديو اليوم بيتكلم عن إزاي تكون إنسان ناجح وتكون متميز في المجتمع. وزي ما اتفقنا في البداية خالص معاكم إن أي كلمة أنا بقولها لكم أو أي موضوع أنا بطرحه هنا بيبقى بناء عن قناعاتي أنا الشخصية وعن رأيي أنا الشخصي وعن ملخص تجربتي في الحياة. علشان كده انتوا هتلاقوا كلام كتير قوي عن ازاي تكون ناجح موجود على النت وعلى اليوتيوب، لكن في النهاية زي ما بقول لك أنا بقدم لك تجربتي أنا واللي أنا مقتنع بيه. وأنا شايف إن أي إنسان عاوز يكون ناجح في المجتمع ويكون متميز لازم يعمل 4 خطوات. أول حاجة أو أول خطوة إنك تحدد هدفك. تحدد الهدف. يعني دلوقتي لو في واحد عايز يبتدي حياته العملية، هيشتغل بقى محامي، هيشتغل محاسب، هيشتغل طبيب، هيشتغل مهندس. هنا هو تحديد الهدف، الطريق اللي هكمل فيه بقية حياتي. في جملة كنا بنسمعها من صغرنا من زمان، يعني بالنسبة للناس اللي الناجحين ورجال الأعمال واللي مشهورين وكده، دايما يقول لك إيه؟ أنا ابتديت من تحت الصفر. أنا ابتديت من تحت الصفر. أنا من وجهة نظري إن الصفر ده هو تحديد الهدف، البند الأولاني أو العنصر الأولاني أو الخطوة الأولانية اللي إحنا بنتكلم عليها. الصفر إنك تشوف الصفر وتقعد تدور عليه. في ناس بتقعد سنين لغاية ما تشوف الصفر ده عشان تبتدي منه. أنا بقى من وجهة نظري إن الصفر ده هو تحديد الهدف. في ناس قعدت سنين كتير، ضيعت سنين من عمرها وبعدين بدلت مشوارها. هو هنا بقى نقطة الصفر اللي هو بيبتدي منه. في ناس مثلا راحت اتوظفت في الحكومة وبعد كام سنة قدم استقالته وراح عمل مشروع خاص. هنا هو حدد هدفه، وجد البداية بتاعته أو الانطلاق بتاعته اللي هيبتدي منه. في ناس مثلا بتدخل تدرس طب وبعد كام سنة يقوم جاي سايب الكلية ويروح يشتغل ممثل. هنا هو برضه بيلاقي الصفر اللي بيبتدي منه أو بيلاقي أو تحديد الهدف اللي احنا بنتكلم عليه، او الخطوه الاولى انك تحدد هدفك وتعرف انت هتكمل حياتك ازاي، والكارير اللي انت هتشتغل فيه او الشغلانه اللي انت عاوز بتحبها وعاوز تكمل فيها. هي ديت اول خطوه، انك تحدد هدفك. وانا طبعا بناشد الشباب خصوصا اللي في مرحله ثانوي، لانهم في مرحله مفترق طرق، خصوصا ان التنسيق بتاع الثانويه العامه بيودوهم في اماكن كده، فلازم يحدد هدفه هو عاوز ايه بالظبط. كويس. نيجي للخطوة الثانية. بعد ما حددي هدفك، الخطوة الثانية برضو من وجهة نظري هي إدارة الوقت. إزاي أنت بتدير الوقت بتاعك؟ اليوم عندنا دلوقتي 24 ساعة على الناس كلها. يعني الدكتور مجدي يعقوب، أو الله يرحمه الدكتور أحمد زويل، أو حتى دلوقتي اللاعب المشهور محمد صلاح، أو النجم محمد رمضان. كل الناس ديت هو اليوم عندها 24 ساعة. لكن ازاي انت بتقسم وقتك وبتعمل ايه في ال 24 ساعة؟ في ناس بتقضي 12 ساعة من 24 ساعة نايمين، وال 12 التانيين قاعدين على النت او بيتفرجوا على مسلسلات او بيشوفوا افلام او وسائل الترفيه والتسلية. كويس. بالمناسبة ديت في كاتب امريكي من اصول شرق اسيويه، يعني اسمه روبرت كيوساكي، كان عامل كتاب اسمه ابي الفقير ابي الغني. كويس. ممكن بعد كده نبقى نفرد له حلقه يعني او فيديو نتكلم فيه يعني. الخلاصه اللي تخدم العنصر الثاني اللي احنا بنقول عليه هو اداره الوقت، ان هو بيقول في الكتاب ده ان الفقراء
هم اللي بيقعدوا يتفرجوا على مسلسلات، يقعدوا بالثمان ساعات او 9 ساعات او 10 ساعات يقضوها قدام التلفزيون كويس ويضيعوا وقتهم كده. انما الاغنياء ما بيشوفوش المسلسلات ولا ال الافلام ديت، ودايما وقتهم للشغل، كل ثانيه عندهم بفلوس. هم بيخلوا المال هو اللي يجري وراهم، مش هم بيجروا ورا المال، لا بيخلوا المال هو اللي يجري وراهم. وممكن نبقى نعمل فيديو تاني عن الكتاب ده. لكن انا حبيت انوه بس للنقطه اللي هي بتاعت ازاي انت بتستثمر وقتك كويس. فهنا اداره الوقت شيء مهم جدا. الفرق بينك وبين الدكتور مجدي يعقوب او مثلا محمد صلاح او الدكتور احمد زويل او اي شخصيه مشهوره يعني وناجحه في المجتمع كويس، ان هو بيدير وقته بطريقه صح. مش هتلاقيه بيضيع ولا دقيقه في حاجه اللي هي اللا شيء او في الفاضي كويس. فدايما هو مقسم وقته صح. ممكن بقى في حاجات كتيره جدا ما بيروحهاش، ما يروحش اعياد ميلاد، ما يروحش افراح، ما يروحش تجمعات، ما يروحش يخرج مع واحد صاحبه، ما يقعدش مثلا يتفرج على مسلسلات ولا افلام، ومركز كله في شغله وفي هدفه اللي هو محدده في الحياه. يبقى اول عنصر احنا قلنا عليها اول خطوه اللي هي تحديد الهدف. تاني خطوه اللي هي ادارتك للوقت. تالت خطوه معانا كويس اللي هي اتقان العمل. انت حددت هدفك وخلاص ومقسم وقتك كويس، فلازم الحاجه اللي انت هتتخصص فيها او هتكمل فيها لازم تكون بتتقنها جدا. هتشتغل محامي لازم تشتغل على نفسك وتعرف القانون كويس وتكون محامي شاطر. هتشتغل محاسب، هتشتغل مهندس، هتشتغل طبيب. لازم الكارير اللي انت هتشتغله، هتشتغل رجل اعمال، هتشتغل ممثل، هتشتغل لاعب كوره، انت حددت لنفسك طريق هتمشي فيه. لازم تنجز العمل ده على اكمل وجه وباتقان شديد جدا علشان تبقى مطلوب في السوق ويبقى لك سعر. لو انت محامي شاطر هتلاقي زباين كتير بتجيلك. لو انت طبيب شاطر كويس وشاطر في مهنتك هتلاقي في ناس كتير بتجيلك كويس. لو انت محاسب شاطر هتلاقي في شركات كتير بتطلبك. فانت المجال اللي هتتخصص فيه لازم تعرف كل حاجة عنه، تاخد بقى كورسات، تاخد لغات، تاخد تدريب، تاخد تشوف الناس بتتعلم في المجال ده ازاي، تعرف كل حاجة عنه وتتقنه اتقان شديد وتعمله على اكمل وجه. الدكتور مصطفى مدبولي رئيس وزراء مصر بيقول ان هو من 30 سنة كويس او من حاجة و30 سنة وقت ما اتخرج من كلية الهندسة جامعة القاهرة، هو خارج من الكلية لو كان حد قال له انت هتبقى رئيس وزراء مصر بعد 30 سنة كان هيقول له ايه اللي انت بتقوله ده يعني. لكن هو ايه اللي خلاه وصل للمنصب ده كويس؟ انه لما اشتغل مهندس كان بيتقن شغله جدا كويس، فضل يترقى مثلا لغاية ما وصل لمناصب قيادية، ولغاية ما اشتغل في التخطيط العمراني، لغاية ما الدولة عرفته. في وزارة الدكتور إبراهيم محلب كويس جابوا وزير إسكان علشان هو مهندس شاطر، مهندس كويس ومسمع في السوق. لما اشتغل وزير إسكان كويس كان وزير نشيط وكان بيشتغل وينزل ميدان العمل وكان شعلة نشاط. لما جه المهندس شريف إسماعيل رئيس الوزراء السابق تعب وحبوا حد يمسك مكانه بالإنابة، فجابوه هو مسك رئيس وزراء بالإنابة، وبعد فترة بسيطة حلف اليمين وبقى هو رئيس وزراء مصر. فالنقطة اللي أنا عايز أقولها هنا إيه؟ إن هو إتقانه للعمل كويس هو اللي وصله للمكانة ديت، بعد كده هي اللي رشحته للمكانة دي. فأنت كل ما أتقنت العمل بتاعك هتلاقي نفسك ليك سعر وليك ومطلوب، وأي حد هيبقى عاوزك تشتغل معاه أو يجي لك حتى لو أنت عندك عمل حر. رابع خطوة معانا وهي أنا دي بقى وجهة نظر أنا الشخصية يعني واجتهاد أنا الشخصي كويس، اللي ممكن ناس تختلف معايا فيها كتير يعني. ان انا شايف النجاح لابد ان يترجم لفلوس، خصوصا في العصر اللي احنا عايشينه ده. لو انت عبقري في الشيء اللي بتعمله ده وما انتش مطلوب كويس ومش قادر تشتغل في حاجة وتجيب اجر كويس، يبقى انت مالكش قيمة في السوق. انت مهندس عبقري بس مفيش حد عاوز يشغلك. انت لاعب كورة مفيش منك وحريف، مفيش نادي عاوز ياخدك كويس. فلازم النجاح لازم في النهاية بيتحول وبيترجم لفلوس، وهو ده المقياس اللي المجتمع ماشي بيه دلوقتي. في مقياس تاني بس مش عايز اقوله لك يعني علشان خاطر هيجيب لك احباط، لان في ناس فنانين وفي ناس عباقرة في مجالهم بس ما تقدروش غير بعد 100 سنة. يعني فنان مشهور جدا زي الرسام العبقري فان جوخ
ده ما باعش غير لوحة واحدة في حياته، ميت فقير ومعدوم ومنتحر، وكانت حياته مأساة. بعد 100 سنة من موته لوحاته بتباع بملايين الدولارات. دي حاجة تانية بقى خالص. أنا بتكلم دلوقتي لو أنت عاوز تكون ناجح ومتميز في المجتمع كويس، يبقى لازم تعرف إن النجاح ده بيترجم لفلوس. وفي النهاية أرجو أن يكون الفيديو عجبكم، وأن الأربع خطوات اللي أنا قلتهم، أنك تحدد هدفك كويس، تدير وقتك بإتقان، تتقن عملك كويس، تعرف وتدرك أن النجاح بيترجم لفلوس. يكون الأربع خطوات ديت يكونوا هم حافز ليك إن شاء الله في حياتك المستقبلية. وفي النهاية زي ما بقول كل مرة، لو الفيديو عجبك وحسيت ان انت استفدت مني شيء او انا اضفت لك معلومة، يا ريت تعمل لايك وشير للفيديو، وتعمل سبسكرايب او اشتراك، وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. ونتقابل ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.